متابعي المركز الياباني، وصول وجبة جديدة من 10 Mark 2، 10 Mark 2، ذاكرة 64، برامجه نفس برامج ال Galaxy، نسخة أصلية. تمام عيني، ذاكرة 64. الحلو بالموضوع النظافة مال الأجهزة full. سعرنا الجديد 143، توصيل مجاني، 143 بالمحل و143 يوصلك لبيتك. يجي ويا حافظة أما شفافة أو سودة، ويجي ويا لاصق زجاجي، لاصق زجاجي، ويجي ويا هذا الشاحن. بالمحل 143,000، وتوصيل لكل العراق هم يوصلك الباب البيت 143,000. المركز الياباني، ديالة، بعقوبة، السوق، داخل قيصرية الجراج الموحد الوسطاني، قرب المسبح الأولمبي الجديد.